ده فلوس تمام. الفلوس ده انا ما بحبش اشتغل بيه واحد بس، بعمله دبل مش سنجل، لفه كده وباجي هنا ادخل ما بين الكونتاكتس واعدي كويس في السلكس عشان اتاكد ان ايه المارجنز بقت تمام، ان انا كشفت المارجنز خلاص واشده تمام. طيب في حاجه كلنا بننساها دايما، زوم اوت شويه انس، المفروض من ورا الكلام نعدي الفلوس بالشكل ده كده تمام، بالشكل ده كده واحده واحده تبدا تعدي تعدي الكلام ده لو في سنه بوستيريور للسنه اللي انشغل فيها، حتى لو مفيش فانت بتعدي عشان يعمل لك ايه اتراكشن للجنجيفا شويه بتدخله بحيث ما يبقاش فيه اي ليكج بوستيريور ليه خالص تمام. الحته دي بتعدي شويه ميه بزور البيشنت تبقى شكلها مش لطيف خالص تمام. طيب